عسلامة، شنحويلكم في الفيديو نتاع اليوم؟ شوريكم كيفاش نحضر ماكلتي نتاع الجمعة كاملة. يلا let's go. اول étape نعملها نكتب la liste des plats اللي باش نطيبهم الكل. À partir de la liste des plats وشنو عندي في الدار نحضر la liste des courses والحاجات اللي ناقصيني واللي يلزمني نخرج نشريهم. Les ingrédients الكل حاضرين. كان لاحظتوا les épices نحطهم الكل في rangement صغير هكاك نجبد les épices الكل مع بعضهم، وتوا نجمو نبداو نطيبو. اول حاجة باش نعملها باش نقص les aubergines و les courgettes وباش نحطهم هوني في شوية زيت، نخليهم في عقلهم يطيبوا. نكتة زيت، باش نحضر sauce tomate واللحم مفروم، donc باش نحط شوية زيت. Donc مش لازم تاخذوا des tomates cerises، راه تنجموا تاخذوا اي نوع نتاع طماطم. En fait انا هدايا نستعملوا كي نبدا في وسط الجمعة باش نعمل les tortillas هذوكم les pizzas tortillas، donc نستعملهم comme sauce. هكا نحضرها من توا ونرتاح منها. باش نغطيها ونحطها تطيب ربع ساعة. لازاني باهي يا جماعة. بالنسبة لل cake chou-fleur والا الطاجين بالبروكلو شنو باش نستحقوا؟ باش نستحقوا اللحم المفروم، المعدنوس والبصل اللي قليتهم مع بعضهم، زدتهم شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية كركم، شوية تبل وكرويه. باش نستحقوا de la chapelure، باش نستحقوا عظم. انا هوني باش نستعمل بارميزون، تنجموا تستعملوا اي نوع نتاع فروماج. والبروكلو نتاعنا شنو عملت له؟ صمتو شوية، ما خليتوش لين يذوب، معناها مش لين يطيب برشا، وباش نقصو. Donc هوني حطيت des brocolis، خليتهم يتصمتوا في الماء، في شوية ماء. وهوني شنو عندي؟ وهوني حطيت الطماطم والفلفل اللي باش نحضروهم لل pizza tortilla نتاع وسط الجمعة، donc خليتهم يتقليو على نار هادية. باش نحضروا les boulettes riz viande hachée شنو باش نستحقوا؟ باش نستحقوا اللحم مفروم، باش نستحقوا روز هوني صمتو، نعناع شايح. هذا بنين على الاخر في les boulettes. باش نستحقوا فلفل اكحل وملح، تنجموا تزيدوا ثوم كان تحبوا، انا مانيش باش نعمل، تنجموا تزيدوا بصل كان تحبوا، pareil مانيش باش نعمل، تنجموا تفوحوا بتابل وكرويه، حسيلوا اعملوا فيهم اللي تحبوا. أول حاجة في شوية زيت، أول صوص باش نعملها باش نحط فيها ثوم، معدنوس، شوية ملح، شوية فلفل أكحل، باش نعصر فوقهم شطر قارص، نزيدو بالنش نكيتا ماء، ونغطيهم ونخليهم يطيبوا شوية. بالنسبة للصوص الثانية باش نعمل sauce tomate، وباش نعمل معاها تدا البروكلو اللي انا ما طيبتوش. Donc le deuxième plat حضر. Donc نميت الكعبولات في الاخر وقت اللي الصوص طابت. بالنسبة للسفناريا اللي صمتها باش نفوحها بطريف زيت وطريف فلفل اكحل، وفي وسط الجمعة كان نحب نزيد لها كمون ولا نزيد لها هريسه والا نزيد لها اي حاجة نزيدها وقتها. Voilà, c'était tout pour la vidéo. J'espère que la vidéo عجبتكم, j'espère que les recettes عجبوكم. كان تحبوا تشوفوا d'autres vidéos meal prep, n'hésitez pas à liker la vidéo. انا نبوسكم برشا، نقول لكم نتقابلوا في الفيديو الجاية ان شاء الله. Bye bye، بسلامه. توا مقعد لي كي باش نزيد الفرينة، نخلطها بالباهي ومن بعد نزيد les noix de pécan.